خل اروح اطير الطيور قبل لا اروح للشغل، اعطيهن اكل ومي وانزل النوب اروح للشغل. لك هاي شنو هاي؟ لك هذا كمش طير من عندي، خرب. خل اروح له، خرب، خل اروح اجيبه واجي. شلون كمش طير من عندي؟ ايش عندك جاي من الصبح؟ اقول لك رجع لي الطير احسن لك، ترى يصير غير حكي، خلينا اصدقاء وجيران احسن. رجع الطير لا تعرف ايش راح يصير. روح الله ينطيك، يلا يلا منا، شو تريد تسوي سوي، طير ما انطي، يلا. لك هاي علي تقول يلا منا؟ شوف اقول لك انا مو بحال الطير ولا يهمني، انا جيت اريد اجربك اشوفك انت صدق صديقي لو لا، واعتبرها من اليوم انا وياك حرب، واي طيركم شيء الك ما انطي، وراح ادق بيك دقه لك حتى الناقص ما يدقها. بسيطه انا وياك، لك تعرف ايش قد عندي في حله؟ بسيطه، وين تروح من ايدي؟ اكمش من عندك اكمش. يلا حبيب امك ما تقبل من حاجيك، روحي معلقه. السلام عليكم. عليكم السلام. اقول لك ابو الصوف ما جاب لك طير؟ يا والله ما جاب. اذا جاب لك طير اشتريه من عنده. okay ماشي الدلال. اقول لك عشان خليتك مش من عندك طير. بعد صار الصبح دا طيركم مش من عندي واحد، بس والله الا ندمه وراح اسوي بيه سوايه ابد ما صايره. بسيطه، الا خليه يجيني يتوسل للبيت. بسيطه يجيك الخبر، مو بعيد انت. سهلة، إذا جاب الطير يمي وتبي اشتريه من عنده وخابرك تجي تاخذه، الدلال غير اخويا. ايه خله طير له في حله هسه، ما طول قام يطير هو. لك ايه هاي هلا ليه جابنا، هلا جابنا لك عيني كمشيت واحد من عنده. بسيطة هذا واحد، لك راح اسوي بيك دقي لك خرب انه. لك ايه لك هسه الطيور كلها صارت يمي. بسيطة اني لك شوف شو راح اسوي بيك. اقول لك حلو، راح ارجع الطير مالتك وارجع الطيور مالتي وخلينا نصير صلح. شوف اني قلت لك انا ما همتني طيور، وانت قلت لي يلا منا وقلت حرب اني وياك ويلا طردتني، تتذكر؟ وبما انت صديقي وعزيز علي اليوم عازمك على عشاء، راح اسوي لك مشويات عمرك ما ماكل هيجي اكل. اقول لك سؤال، طيورك خو ما بيهن مرض؟ لا ما بيهن. okay يعني العشاء خالي من الامراض. جيبه يابا جيبه.